الشركة المصممة لملعب الحسن الثاني بالدار البيضاء. اليوم عبر الموقع الرسمي ديالها خرجت بصور رسمية اللي كتبين تصميم الملعب، ملعب الحسن الثاني بالدار البيضاء، اللي غادي يكون مخصص لمنافسات كأس العالم 2030 بالمغرب. الشركة وضعت جميع الصور ومن جميع الزوايا، وعبر الموقع الرسمي ديالهم عبر مقال حطت صور وأيضا معلومات على الملعب اللي قالت أنه غادي يكون الأكبر في العالم. غادي يكون إن شاء الله كيهز 115 ألف متفرج. نتمناو هذا الملعب يكون فأل الخير على المنتخب الوطني إن شاء الله، وعلاش لا الظفر بالكأس، وإن شاء الله تبقى في المغرب.